السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمد صلاح، لو لسه بتشوفني أول مرة أنا طالب مصري بدرس هندسة ميكاترونكس في تركيا، فضولي حبتين وبدور على حاجات جديدة كل يوم، فحبيت أشارك الناس اللي أنا بتعلمه، فعملت قناة يوتيوب وسميتها دايما مستفيد، ومن اسمها دايما مستفيد يعني كل فيديو في حاجة هتفيدك. وبس كده، ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان ما يفوتكش كل جديد. ويلا بينا نخش في موضوعنا النهارده. موضوعنا النهارده هيكون عن العقل اللاواعي، وبمصطلح تاني بنقول له العقل الباطن. انا عايزك بقى ترجع معايا بالزمن كده وتفتكر اول مره اتعلمت فيها السواقه كنت بتتعامل ازاي. كنت ماسك كده الدركسيون، عامل ظهرك كده اهو، وعمال بتركز حد يكلمك وبص على المرايات، شوف مركز تركيزك كله في انك تسوق. وعايزك كمان سنتين بعدها دلوقتي تفتكر نفسك دلوقتي وانت بتسوق عامل ازاي. مفيش حزام امان اصلا انت شايله، انت سايب ايد واحده وعامل كده اهو، تكلم مع واحد صاحبك مطبطب فرامل، حد معدي فرامل. عايزك تفتكر معايا لو انت بتعزف على بيانو او بتعزف على اي آلة موسيقية، افتكر اول مرة وانت ماسك الجيتار مثلا، اول مرة ماسك الجيتار وخايف، عمال بتتك على الصوابع بالعافية وايدك شغالة بالعافية مركز جامد، وعمال وانت بتعزف على البيانو انت مركز تتك على ايه، وحاطط اصلا عندك كمان حاطط ورقه على كل مفتاح من المفاتيح. تخيل دلوقتي بقى بعد مثلا سنه سنتين من الممارسه، انت دلوقتي بقيت بتعزف وانت اصلا مش مركز، بتبص حواليك اصلا بتكلم واحد تاني وانت شغال عادي. فهو ده قوه عقلك الباطن. تعال نعرف ازاي تستغل عقلك الباطن، وازاي تعرف تتحكم فيه، وازاي تمشي حياتك زي ما انت عايز. كتاب قوه عقلك الباطن من دكتور جوزيف مورفي، The Power of Your Subconscious Mind. اولا انت عقلك متقسم من 3 حاجات: conscious, subconscious, unconscious. عندك الكونشس مايند هو اللي انت بتشتغل بيه في الحاضر، اللي هو العقل الواعي. عقلك الواعي مسؤول عن 5% فقط من تصرفاتك وافعالك اليوميه، انما السبكونشس والانكونشس مسؤولين عن 95% من افعالك وتصرفاتك اليوميه. طب هتقول لي السبكونشس والانكونشس دول بيعملوا ايه؟ السبكونشس وهو ده العقل الباطن. العقل الباطن هو العقل اللي مسؤول عن كل التصرفات وكل الافعال اللي انت بتعملها اليوميه بدون وعي، زي مثلا التنفس، شهيق زفير، رمشة العين، انت مش بتتحكم في رمشة عينك، انت بتعملها بتلقائي بدون وعي. زي مثلا الحكة، تبقى في حاجة بتحكك، ناموسة قرصتك بتاع، انت بتفكرش الناموسة قرصتني لازم احك دلوقتي، لا حك على طول. حلو، لو جيت انا بقى سألتك دلوقتي انه اقوى، العقل الباطن اللي مسؤول عن 95% من افعالك، ولا العقل الواعي اللي مسؤول عن 5% من افعالك؟ سؤال مش محتاج اصلا، هتقول لي اكيد طبعا المسؤول عن 95% من اعمالي. طبعا العقل الباطن اقوى من العقل الواعي بمراحل. نيجي نعرف خصائص العقل الواعي وايه اللي بيفرقه عن العقل الباطن. اولا العقل الواعي ذكي بمعنى الكلمة، بيعرف يفرق بين الصح والغلط، ايه اللي يضرك وايه اللي ينفعك، بس تأثيره ضعيف وهنشوف الحتة دي قدام. العقل الواعي مدرك لكل شيء حواليه. ثانيا ذاكرة العقل الواعي 5 ثواني، ايوه زي ما سمعت كده 5 ثواني. الذاكرة البصرية للعقل الواعي 5 ثواني، والذاكرة السمعية للعقل الواعي هي 15 ثانية. لو قلت لك دلوقتي 8 9 1، اتحداك انك هتقعد اكتر من 15 ثانية ولسه فاكر الرقم، وشايفك انا بترجع الفيديو عشان تعرف الرقم كام. ثالثا العقل الواعي هو المسؤول عن استرجاع المعلومات من العقل الباطن. رابع ما يقدرش يأثر على جسمك ولا نفسيتك بأي شكل من الأشكال. العقل الواعي ضعيف بمرحلة أنت لا تتخيلها. لو قعدت أقول لنفسي أنا واثق من نفسي، أنا فرحان، ولا هيحصل أي حاجة. لو أنا أصلا فعلا زعلان وبحاول أقول أنا فرحان، ولا أي حاجة، مفيش أي حاجة تحصل، مفيش حاجة هتتغير. ليه؟ لأن العقل الواعي ضعيف، ما يقدرش يأثر عليه. ونروح ونشوف العقل الباطن. العقل الباطن قوي جدا، بس في نفس الوقت عزيزي المشاهد غبي ما بيعرفش يفرق بين الصح والغلط. كل الامراض النفسيه الجسديه والعقليه اساسها وسببها الرئيسي هو العقل الباطن. العقل الباطن بيضر وبينفع صاحبه، فانت لازم تعرف ازاي تتحكم في العقل الباطن كويس جدا. تاني حاجه في العقل الباطن وهو ان ذاكرته قوية بالمعنى الحرفي. اي حاجة عدت على حواسك الخمسة، سمع، بصر او تذوق او حاسة اللمس او حاسة الشم، محفوظة في عقلك الباطن، كل حاجة حرفيا. طب هتقولي دلوقتي انا ليه ما بعرفش افتكر شوية حاجات؟ ليه ما بعرفش افتكر كل حاجة انا حابب افتكرها؟ لان عزيزي المشاهد عقلك الواعي زي ما قلنا ضعيف جدا، ما يقدرش ان هو يسترجع المعلومات ديت من عقلك الباطن. الحاجات اللي انت ما تعرفش تفتكرها بعقلك هي الحاجات اللي عقلك الواعي من ضعفه ما عرفش يستخدمها ولا ياخدها من عقلك الباطن.
الناس اللي عندهم موهبة في تقليد الأصوات هم مش أكتر ولا أقل من ناس عقلها الواعي بيعرف يسترجع الموجات الصوتية اللي الناس ديت بتتكلم فيها من عقلها الباطن ويطبقها تاني. بس تالت حاجة وهي ان العقل الباطن قوي جدا، قوي لدرجة انه يأثر على شخصيتك وحياتك كلها حرفيا، يقدر يأثر على مستقبلك، ممكن حتى تأثيره يوصل انه يقتلك. ولكن في نفس الوقت العقل الباطن ما هو الا مجرد افكار بسيطة فرضها عليك، افكار فرضها عليك وانت استقبلتها فقط. نيجي ننتقل لإيه الأدوات اللي بنستعملها علشان نستعمل العقل الواعي، والأدوات اللي بنستعملها علشان نستعمل ونحقق اللي احنا عايزينه من العقل الباطن. عقلك الواعي في أدوات بتستخدمها علشان تعرف تتحكم في عقلك الواعي، وهي حواسك الخمسة: سمع، بصر، شم، تذوق، ولمس. هم دول الحواس الخمسة اللي من طريقها تعرف تستوعب وتفهم، والعقل الواعي يعرف يفكر ويستنتج لك في الحاضر اللي هي اللحظة الحالية. ولكن يا عزيزي المشاهد، العقل الباطن مفيش غير أداة واحدة بس تعرف تتحكم فيه، والصدمة إنها عقلك الواعي. الأداة الوحيدة اللي تقدر تتحكم في العقل الباطن هو عقلك الواعي عزيزي المشاهد. فلازم علشان تقنع عقلك الباطن بفكرة معينة لازم تقنع عقلك الواعي الأول بالفكرة دي. ولكن يا عزيزي المشاهد زي ما قلت لك عقلك الواعي ضعيف جدا انه يقدر يفرض فكرة على عقلك الباطن. هتلاقي مثلا واحد فاشل مش هيجي فجأة عقله الواعي خلاص ادرك انا ناجح دلوقتي انا هنجح. هل هينجح؟ استحالة. ليه؟ لان هو لازم يكون في تكنيك معين يستخدمه عقلك الواعي علشان يتحكم في عقلك الباطن، لان عقلك الواعي ضعيف. والتكنيك هو التكرار. بسيطة جدا، على قد ما هي بسيطة على قد انها صعبة جدا انها تتحقق. ننتقل ازاي تتحكم في عقلك الباطن. دلوقتي عقلك الواعي هو مسؤول عن اللحظة الحالية، مسؤول عن الحاضر، المكان اللي انت فيه حاليا. انما عقلك اللاواعي او عقلك الباطن هو بيتأسس. يعني ايه بيتأسس؟ عقلك الباطن بيبدأ بفكرة، والفكرة بتتحول لمشاعر، والمشاعر بتتحول لاعتقاد في عقلك الباطن. وبعد ما بتعتقد بتيجي حتة مرحلة تأكيد الاعتقاد، فانت بتأكد اعتقادك. اول ما بتأكد اعتقادك تيجي القناعة. عقلك الباطن لو اقتنع بحاجة يبقى انت خلاص انت بقيت الحاجة دي. عقلك الباطن لو اقتنع انك ناجح هتبقى ناجح. عقلك الباطن لو اقتنع انك حزين هتبقى حزين. عقلك الباطن لو اقتنع انك مبسوط هتبقى مبسوط. عقلك الباطن لو اقتنع انك شاطر في الماس هتبقى شاطر في الماس. وهو ده قوة عقلك الباطن عزيزي المشاهد. مثلا يحصل موقف النهاردة في حياتك اليومية يضايقك فانت تزعل، فتاخد فكرة انك زعلت تتحول لمشاعر. انا دلوقتي حاسس ان انا زعلان، فلما تحول لمشاعر تبدأ تروح لايه؟ لاعتقاد. انا دلوقتي معتقد ان انا زعلان وفعلا قاعد زعلان، فتروح نازل تكلم واحد صاحبك تقول له انا حزين. تروح بعد كده ترجع لاهلك تقول لهم انا حزين. فتروح للفيسبوك تنزل بوست انا حزين، وبعد الفيسبوك تروح للانستجرام تنزل ريلز انا حزين، وبعد كده تطلع من انستجرام تروح لمنصة اكس تنزل تويتة تقول انا حزين، وبعدها ترجع البيت تتفرج على فيلم حزين، تسمع اغاني حزينة، وتنام تصحى تاني يوم تقول انا حزين. كل ده تأكيد الاعتقاد. انا عمال بأكد في الاعتقاد. انا كانت فكرة في الاول انا حزين، بس دلوقتي انا اكدتها ونزلت قلتها للناس كلها. الناس كلها اعتقد اني حزين، فانا خلاص اكدتها لنفسي ان انا حزين. لما تتاكد ان انا حزين بقيت عندي قناعه ان انا حزين. اخش بقى في ديبريشن واخش بقى في اكتئاب ومضادات اكتئاب بقى، واخش في ليله سودة بتوصل في الاخر للانتحار عزيزي المشاهد. تعالى بقى نعكس الفكره. دلوقتي حصل موقف ضايقني، انا عادي اقول للناس كلها مش شبه بعض، واروح بقى اروح شايف فيلم كوميدي. شفت الفيلم الكوميدي بقيت انا ايه؟ مبسوط. انزل اقول للناس انا مبسوط النهارده شفت فيلم كذا، فيلم جامد قوي انصحك تشوفه. بعد كده ارجع للبيت اشوف مامتي فسلم عليها، واشوف ابويا فسلم عليه، نقعد نهزر سوا، فبعد الهزار احس ان انا مبسوط. فبعد كده اروح افتح الانستجرام فاقلب في الريلز الاقي فيديوهات تضحكني فاشيرها على الستوري واقول اني مبسوط. ولو انا الاخ الكبير بروح لاخواتي واحاول افيدهم في اي حاجه فاحس ان انا فدت حد، بحس ان انا مبسوط. كل ده باكد الاعتقاد اللي هو اصلا كان فكره اني مبسوط بعد نفس الموقف اللي ضايقني، فاحس ان انا مبسوط فافضل عايش في انبساط ما يحصليش اي حاجه. نفس الفكره تيجي تطبقها على النجاح. واحد فقير هو اصلا فقير، لو قاعد يكرر انا فقير انا تعبان انا مش لاقي اكل، عمال يكرر نفس الفكره على دماغه، بقت خلاص ايه؟ اعتقاد.
ينزل يبص في السوبر ماركت يلاقي الاسعار غاليه، ما يعرفش يشتري اللي هو عايزه، فده تاكيد للاعتقاد. يروح يشتري فاكهه يلاقيها غاليه، فتاكيد للاعتقاد. يروح يمشي في الشارع يلاقي عربيه حلوه يعرف انه مش عارف يشتريها، تاكيد للاعتقاد. فهيفضل فقير طول عمره لانه خلاص بقى عنده اعتقاد وبقى عنده قناعه انه فقير. انما تيجي بقى نفس الفقير ده لو راح لعربيه، شاف العربيه دي جميله قوي انا عايز اجيبها، انا هشتغل، انا هبقى غني، حط فكره ايه؟ انه هيبقى غني، حتى لو فكره في المستقبل، بس حط فكره انه هيبقى غني. راح رجع البيت دور على شغل، نزل تاني يوم ما لقاش شغل، قال عادي الفرصه هتيجي بكره. نزل تاني يوم ما لقاش شغل، فرصه هتيجي بعده، ويفضل يدور لحد ما يلاقي الفرصه. يلاقي الفرصه يطلع منها بالمرتب، يلاقي المرتب يحاول يصرفه ويشغله في حاجه تانية. فعمال هو بنى اعتقاد انه هيبقى غني، وعمال لقى الفرصه خد منها المرتب، لقى المرتب استثمره في حاجه، فلقى الاستثمار بيعود عليه بنجاح، بدا يشتغل على نفسه. كل ده بقى ادله بتاكد له الاعتقاد انه هيبقى غني، بقت عنده قناعه انه هيبقى غني. انا بعد 5-6 سنين الراجل ده هيبقى غني. فلو قلت انا حزين هتبقى حزين، لو قلت انا مبسوط هتبقى مبسوط، لو قلت انا فقير هتفضل فقير، ولو قلت انا غني هتبقى غني. لو حد مؤمن ان ربنا هيسر له كل حاجة وهيسر له حياته، ولو مؤمن بالآية اللي بتقول إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا، وعنده إيمان بربنا وإن ربنا هيحقق له كل حاجة طول ما هو يسعى، هيعمل وهيجتهد. طب أنا هديك بس سؤال واحد، هل اللي متأكد ومقتنع إنه فقير ومقتنع إن الحياة ما فيهاش أمل هيتعب قد اللي مقتنع إنه هيبقى غني؟ الشخص السلبي ده هيسعى زي ما بيسعى الشخص الإيجابي؟ استحالة، اكيد لا طبعا. ده مقتنع ان الحياه ما فيهاش امل اصلا فمش هيحاول، انما ده هو عايز يبقى حاجه، عايز يبقى غني، هيحاول اكتر من مره واثنين وثلاثه. الشخص السلبي ده ما عندوش هدف، ما عندوش اصلا قوه اراده ان تخليه يشتغل زي ما الشخص الايجابي هيشتغل على هدفه، لانه مقتنع بيه. ووصلنا لموضوع القناعه، خلاص وصلنا لمرحله القناعه، هو مقتنع انه هيبقى غني فهيشتغل لحد ما هيبقى غني. من قوه عقلك الباطن انه بيأثر على المناطق اللي في دماغك، فلما انت تقتنع بحاجه ان انت عايزها وان انت حابب انك تشوفها هتبدا تلاحظها في الشارع. عايزك تفتكر معايا وانت بتلعب GTA وانت عندك 5 سنين، كنا كلنا بندور على الموتوسيكل الاحمر. دلوقتي بعد ما بنلاقي الموتوسيكل الاحمر بنلاقي GTA كلها حرفيا راكبه الموتوسيكل الاحمر. ليه؟ دي قوه عقلك الباطن. عمل ايه عقلك الباطن؟ عقلك الباطن اول ما عاز حاجه وفكر انا عايز موتوسيكل احمر، ايه اللي بيحصل؟ بيفعل منطقه في الدماغ اسمها الراس، Reticular Activating System. المنطقه دي في الراس تقعد تعمل فايبريشن على طول. اول ما بتشوف حاجه هو كان عايزها تفضل تركز عليها. يعني بعد ما بتشوف وتجيب الموتوسيكل الاحمر بتاعك بتلاقي GTA كلها راكبه الموتوسيكل الاحمر. ده مش جليتش في اللعبه دي، بس عقلك اللاواعي بدا يعمل فوكس على كل حاجه قدامك زي الموتوسيكل الاحمر، على اللي انت كنت بتفكر فيه، بدا يعمل فوكس على اللي انت كنت عايزه من الاول. فبقى اي موتوسيكل احمر يعدي دماغك فايبريشن تروح بص عليه على طول، ينتبه ليه. هو ده قوه عقلك الباطن. لما بتقتنع بحاجه بتفضل تشوف الفرص، بتلاحق الفرص، فرص بتجيلك لحد عندك، انت بتحس انها بتجيلك لحد عندك بس انت لا. منطقه الراس اللي هي Reticular Activating System اللي قلت لك عليها بدات تشتغل، تعمل فايبريشن، فبدات لما بتشوف الحاجه اللي انت اصلا عايزها تروح لها على طول، بتشوف هي دي، يلا دماغك بتتشد ليها، فتحس ان الحاجه هي اللي بتجيلك اصلا مع انك انت اللي بتجذب الحاجه. وصدقني انا بصور لك الفيديو دوت بعد ما شفته في شخصيات كتير وشفته في ناس وجربته على انا شخصيا. انا كنت طول حياتي بقول ان انا هفتح قناه يوتيوب وان شاء الله هفتح قناه يوتيوب، وكنت متيقن وعارف كويس ان انا هفتح قناه يوتيوب. كنت مستني بس اللحظه او الفتره اللي انا هبقى اقدر فيها ان انا ان شاء الله انتظم في الفيديوهات وانزل فيديو كل اسبوع. وزي ما قلت لكم ان شاء الله هيبقى في فيديو كل اسبوع يوم السبت الساعه 7 بالليل. وشفته في اصحابي كمان، عندي واحد صاحبي بيدرس معايا في نفس المنحه حاليا بدون ذكر اسماء، اسمه عبد الله زهره. هو كان طول عمره بيقول للناس ان هو متيقن ومتاكد مليون في المية انه هيطلع ويدرس الجامعه بتاعته بره مصر منحه. ولما كانوا بيسالوه انت ازاي متيقن قوي كده، كان بيقول له مش عارف، عندي احساس ان انا هطلع بره مصر وشغال على ده دلوقتي. وحاليا هو بيدرس معايا في نفس المنحه ومعايا في نفس السكن. بس كده. فالخلاصه من الفيديو ده ان انا عايز اقول لك الحاجه اللي انت بتكررها في حياتك اللي عقلك الباطن هياخدها من تكرارك ليها ويقتنع بيها وتخش جوه قلبك كده تقتنع بيها، هي دي الحاجه اللي هياخدها عقلك الباطن ويعكسها على واقعك وحياتك. وبس كده. انا خلصت. عايز اقول لك النهارده ركز في حلمك وركز في اللي انت عايزه وكرره كتير في حياتك واقتنع بيه علشان تنجح. ولو انت وصلت لنهايه الفيديو اتمنى الفيديو يكون فادك. ما تنساش اللايك الجميل بتاعك واشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان ما يفوتكش كل جديد. ولو عندك اي تعليق على الفيديو بتاعنا اكتبوا لنا في الكومنتات عشان نطور من نفسنا. وبس كده. السلام عليكم.